أعزائي مشاهدي قناة صدى الشعب المصرية، أهلا وسهلا بكم. معكم داليا ناصر. بعد قرار سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي برفع حالة الطوارئ عن البلاد، طبعا الدولة بتنطلق نحو مزيد من الحريات وبتطبق حقوق الإنسان على أرض الواقع بتطوير سجن وادي النطرون وتحويله إلى سجن نموذجي. حاليا سجن وادي النطرون بيشمل مكتبة وملاعب كرة ومسجد للصلاة وشاشات تلفزيون، غرف ولادة ومصحات خاصة وحضانات خاصة باستقبال الأطفال. كمان بيوفر لهم أماكن لتعليم الخياطة. ومن أبرز مرافق السجن كنيسة عشان النزلاء القبطيين يقيموا فيها شعائرهم، ودي الأول مرة في تاريخ مصر تنشئ كنيسة داخل مؤسسة عقابية. ده اللي مصر بتعمله دلوقتي نزلاء السجون بفهم حقيقي للفلسفة العقابية، ولأن السجن هدفه تصحيح المسار، فالدولة هتكمل مسيرتها نحو التقدم. ولكل مبدع إنجاز، ودولتنا مليئة بالمؤسسات المبدعة اللي بتساعدنا على التطور. وطبعا في نهاية الحلقة حابة أوجه الشكر لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على نهوضه بالحبيب قادر يكون إنسان جديد من حقه فرصة للحياة. هنساعده يبدأ من جديد وبكل حب احنا معاه. هنأهله وناخد بإيده نعلمه صنعة تفيد وتبقى ليه طوق النجاة. قادر يكون إنسان جديد من حقه فرصة للحياة. هنساعده يبدأ من جديد وبكل حب احنا معاه. هنأهله وناخد بإيده نعلمه صنعة تفيد وتبقى ليه طوق النجاة. أصل الحكاية فكرة انت فيها وهيبتدي المشوار. هنعلمه ازاي يفيد نفسه وازاي يفيد الناس. هنعلمه ان الامانة في الحياة مبنية على الاخلاص بالإنسانية والأمل وبالإرادة والعمل والحب بين الناس. هنبني ليك ودعنا بيك بإرادة وبإصرار. أصل الحكاية فكرة انت فيها وهيبتدي المشوار. أصل الحكاية فكرة انت فيها وهيبتدي المشوار.